السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الدرس ديال لو كيك فواياج. واحد النوع تاع لي كيك بالبودر داموند بليزور بلو بور تيدار في ديمول بهذا الشكل. دونك الا بغيت ندير اليوم ان كيك فواياج غادي خصني مول بحال هذا، بحال الشكل تاع بان دومي بالغطا ديالو، ويكون فيه واحد الباطون في الوسط، واحد الحديد في لو ميليو ديالو. دونك هذا سان مول سبيسيال خاص بهذا النوع تاع لي كيك. تنديرو فيه الكيك ديالنا وتنسدو عليه بهاد الغطا ديالو. تيدخل الفران تيطيب 35 دقيقه في 170 درجه. كنجبدوه تنديموليوه تيبرد تنعمرو هاد لابارتي في لو كيك بلان سيغ ديالنا. نقدر ندير بيستاش، نقدر ندير سيترون، نقدر ندير فرومبواز، نقدر ندير غاناش شوكولا، نقدر ندير كلاص كريم فريش ولا موس كلاصي هنا لداخل. ندخلو للثلاجه يبرد ليا لانسيغ ديالي لداخل، ومن بعد غندير ان كلاصاج غوشي، يعني غادي نكلاصيه بالشوكولا ولي زاموند هاشي والزيت. وكيف ندير شوكولا بيضاء مع الالوان ما كاينش مشكل مع لي زاغوم. وكدار ليه ان ديكوراسيون من الفوق، تيتقدم بحال ان بيش كيك على شكل ان بيش اللي كيتسمى ان كيك فواياج. غنشوفوا المقادير والطريقه ديالو تتسمع ان شاء الله، ونبداو التطبيق ديالو. الوغ بالنسبه للمقادير ديال هاد لو كيك ديالنا غنحتاجو 200 غرام ديال الزبده سبيسيال تكون بارده، يعني بوماد، 180 غرام ديال السكر سنيده، 200 غرام ديال اللوز بودر، 20 غرام تاع الفاني، باردون 2 غرام تاع الفاني، 300 غرام ديال البيض اونتي، يعني البيض كامل 300 غرام، تقريبا واحد 8 6 البيضات، و160 غرام ديال الدقيق، و7 غرام ديال الخميره ولا ان ساشي ديال لا لوفور. الطريقه: اول حاجه الزبده والسكر بالباليت في العجانه، ماشي فوي، بالباليت في العجانه يتخدموا مزيان الزبده والسكر. نضيف عليهم اللوز بودر بحال غندير ان كريم داموند، نخليها تخدم مزيان. من بعد غنبدا نضيف البيض وحده بوحده، ان باغ ان، حتى يتميلونجا ليا البيض مزيان. وفي الاخير غنجمع الخميره والدقيق والفاني نضيفهم هما الاخرين. بغيت نحيد الفاني وندير لي زيست دورانج، نديرهم الليمون محكوك، لورانج، سيترون محكوك، لي زيست جوج تاع الليمونات القشور ديالهم نقدر نديرهم. هادو كلهم اختيارات، مي لا غوسيت كتبقى نفسها. من بعد ملي غادي نخلطوا لو كيك ديالنا، غادي خصني هاد المول هذا نكون كله دهنتو بالزبده دايبه من الداخل. دونك غادي خصني ديجا نكون بريباريت المول ديالي كله يتدهن بلو بور من الداخل. وفي نفس الوقت غنخوي لو كيك ديالي هنايا وندير عليه الاطار وندخل كلشي الفران في 170 درجه المده ديال 35 دقيقه. تنحل تنخشي الموس، الا بان لي الموس خرج ناشف تنجبد لو كيك ديالي، بان لي الموس باقي معلك ولا باقي فيه العجينه كنعاود نخليه حتى تينشف ليا مزيان. اذا قلنا غنبداو بالزبده هي الاولى، نديروها في العجانه ديالتنا، نتبعوا عليها السكر ونديماريو لا ماشين ديالتنا. من بعد غنضيفو البودر داموند، من بعد غنضيفو البيض ثم الفاني ومع لا لوفور الخميره، ساشي ديال الخميره. هادو هما الاخرين. دونك الترتيب راه باين وساهل. غادي يتعجنوا لي هاد الخليط مزيان تيتمالاكس مزيان. غنضيف عليه اللوز بودر مباشره، غنبدا تنضيف عليه البيض وحده بوحده، ثم هاد الدقيق والخميره والفاني هما الاخرين، ونخوي كلشي في الاناء ديالي، في الاطار، في المول ديالي. خصني ضروري هاد المول هذا نخوي فيه الكيك ديالي وندخلو يطيب في الفران. خصني نكون دهنتو مزيان، ما نرش عليه لا دقيق لا حتى حاجه. هانتوما نتاكد بانني دهنتو من جميع الجوانب. وبيان سور ندخلو فيه الكيك تاعنا. سهل جدا. من بعد ما تخلطات لينا لو بور مع السكر غنضيفو البودر داموند، نخليوها حتى هي تخدم مزيان باش تطلع لينا بحال الكريمه، بحال كريم داموند. ومن بعد نضيفو عليها البيض والدقيق. دونك هاد لو كيك هذا في الماكله ديالو سي بحال الكريم داموند، سي با لا كريم داموند ترو سيري، ماشي مجهده بزاف بحال البلوز، وانما سي ان كيك اللي هو ليجي وكله كتحس به بمذاق اللوز، وخصوصا داك لانسيغ اللي تيكون في القلب ديالو بارد كتحس به في الماكله، بالاضافه الى داك لو كلاصاج كروكون اللي تيكون معنا برا غوشي باللي زاموند هاشي. دونك كاين واحد لو ميلونج ديال الماكله فيه بين لانسيغ، بين لو كيك باللوز، ما بين داك لو شوكولا من برا. هو لي اكسيلون في الماكله ديالته، وحتى لا بريزونطاسيون ديالته راه الي بارفي، تيكون رائع جدا.
فوالا. دونك غنبداو تنضيفو البيض وحده بوحده، تندخلو البيضه الاولى نتسناوها حتى كتخلط ونضيفو الثانيه، بيان سور السرعه ما بين متوسطه ما تكونش مجهده. نضيفو البيضه الثانيه، تبان لينا تخلطات، نضيفو الثالثه الرابعه، ونشعلو الفران ديالنا في 170 درجه ونخليوه يسخن، وندخلو ليه الكيك ديالنا 35 دقيقه في 70 درجه. دونك تنحتاجو ايماغيز بعد ما ضفنا البيض كامل، واخا تبان لنا تطلقات بحال هكذا ماشي مشكل، نخليوها تخدم كلها تجانس ومن بعد نضيفو عليها الدقيق. دونك غنضيفو الدقيق ديالنا بشويه بشويه مع الفاني ومع الخميره. فوالا نتسناو الخليط ديالنا يتجانس، نديروه في لابوش ونبوشيوه فوق من المول ديالنا وندخلوه الفران اللي ديجا شعلناه. دونك فوالا تنديرو واحد لاكورن وتنهزو لو كيك ديالنا نعملوه في واحد البوش اللي يكون جوطابل، ولا يكون عندي نيت بوش في الدار مكاينش مشكل، ولا ما كانش عندي لابوش يمكن لي نهزو نلوح في المول ديريكتومون مكاينش اشكال. دونك فوالا وغنحاول نبدا، لاحظوا معايا غنحاول نبدا من لو فون ديالو لداخل تحت هو الاول. دونك لاحظوا غنبوشي لتحت مزيان حتى يتلاقاو ليا لتحت تقريبا، غير نفوت هاد لا مواتي ديال لو كيك ونحبس ديال المول ونحبس هنا. غنبدا غادي بالطريقه هذه، وهنا ضروري نقبط ونضرب، ضروري نقبط ونضرب مزيان باش يهبط ليا لو كيك لداخل ويمشي ليا لتحت من هاد لاحظتوا ها هو هبط. من بعد غادي نضيف عليه لو ريست كامل، غادي نضيفو هنايا. وهاد المقادير هادي راها بالعمار ديال هاد لو كيك هذا، دونك ما غاتشات ليا، ما غاديش تخصني وما غاتشاتش، غتجيني جوست وغادي يطلع ليا في الفوق. ملي غادي يطلع باش يتقاد غادي يسد عليه هذاك الغطا ديالو من الفوق. فوالا دابا لو كيك ديالي غادي يطلع ليا في الفران حتى غيتقاد مع هنايا. وعندي هاد الاطار هذا الغطا ديالو ضروري خصني، الا ما كانش عندي هاد الغطا ديالو شنو غادي خصني ندير؟ غادي خصني الا ما كانش عندي ندير واحد، نحط بابي كويسون من هنايا فوق ونتقلو بشي جوج طاوات ولا طاوه ان بلاك. دونك الا ما كانش عندي غطا نحط ان بابي كويسون ونتقلو بشي طاوه بهذا الشكل هذا. دونك الا ما كانش عندي غطا نحط بابي كويسون نتقلو، لانني في الاخير ما بغيتش لو كيك ديالي يجيني بومبي، ما خصوش يجيني بومبي، خصو يجيني مسدود لداخل، وما بغيتوش يجيني طالع من الوسط وخاوي من الجناب، حيت الا دخلته الفران بلا الغطا ديالو دابا اش غيوقع ليه؟ غادي يطلع ليا من الوسط وغيجيني بومبي وخاوي من الجناب، ما يعطينيش الريزلطا اللي بغيت. دونك خاصني ضروري ومؤكد انني نسد عليه وندخلو الفران. هنا راه دهنت بالزبده باش ما يلصق لياش، كله مدهون من الداخل وحتى هنا دهنتو بالزبده. وغندخلوه دابا الفران باش يشد ليا هاد لا فورم اللي انا بغيتها بحال هكذا. غنخليوه في الفران 35 دقيقه ونجبدوه نقلبوه بالموس ونشوفوا كيفاش خرجت ليا النتيجه. اذا لو كيك ديالنا هو خرجناه من الفران، غنحيدوا ليه الغطا ديالو. فوالا ها هو طلع لينا. وغنجيو لهنايا الجانب ديال لو كيك ديالنا، غادي ناخذوا هذا نبقاو كندوروه بحال هكذا. لاحظوا ما نجروش، نبقاو تندوروه ونجبدوه. ملي كيدور مزيان كندوروه ونخرجوه بهذا الشكل هذا. دونك تندوروه ونجبدوه لعندنا، لاحظتوا باش يخرج ليا. فوالا دونك قبل ما نجبدو خاصني ندور مزيان، عاد نخرجوه ونخليه لو كيك ديالنا حتى يبرد عاد باش نكملوا الخدمه ديالنا. دونك فوالا لو كيك ديالنا ها هو خرجناه، غندخلوه يبرد وملي غنعمروه بلانسيغ من الوسط ديالو غادي يتقاد لينا مزيان ونقدموه ان شاء الله بالصوره النهائيه ديالته. من بعد ما دخلنا الكيك ديالنا للثلاجه باش يبرد في كونجيلاتور، خصو يبرد مزيان. غادي نصوبو ان كولي ديال فرومبواز فيه 300 غرام ديال عصاره الفرومبواز، 100 غرام ديال السكر،
و15 غرام ديال الجيلاتين اولا 12 غرام، بين 12 و 15 غرام. الا بغيت ندير لي فوي ندير بين 3 و 5 المرقات تاع الجيلاتين. العمليه سهله. فرومبواز 300 غرام ديال لابوري زائد السكر اللي ما بغاش يديرو بمره يستغنى عليه نهائيا، ما كاينش اشكال. وعندي هنايا 15 غرام بين 12 و 15 غرام ديال الجيلاتين. غنصوب واحد لاماس دو جيلاتين ندير فيها شي 3 كوليير ديال الماء بارد ولا سخون ما كاينش مشكل، نخليها ترطاب ليا لاماس دو جيلاتين. دونك باغي خصني نزيدها شي شويه في الماء، نديرو حتى ل 5 كويير ديال الجيلاتين ونخليو لاماس توجد لينا. خصها تعجن كلها، ما خصنيش نلوحها في الخليط وهي ما معجناش. فوالا غادي نديرو هذا فوق النار، ومنين يدير ليا ليبوليسيون نضيف عليه الجيلاتين ولا نسيغو الزيت اللي غنديرو في القلب تاع لو كيك دو فواياج ديالي. اذا لو كيك ديالنا جبناه من الكونجيلاتور، دورنا عليه بابي فيلم وخلينا هذا لو تخو هذا باش من التحت ديالو عندي لو بابي فيلم لاحظتو من التحت ومن الفوق ديالو كاين السلوفان. هنا فين غادي ندير لانسيغ ديالي، يقدر يكون غاناش يقدر يكون اي حاجه. والكلاصاج ديالي ها هو وجدتو. درت لابوري حتى سخنات مزيان فوق النار. غادي ناخذ لنا شي شويه نضيف على الجيلاتين ونلوح كلشي. نقدر ندير حتى 500 غرام في لانسيغ. الا بغيت ندير لانسيغ مزيان ندير نص كيلو ديال الفرomboise حتى هو يجيني مزيان. دونك بين 300 غرام ونص كيلو ديال لانسيغ. ولا بان لي خصني نزيد انا على حساب الاناء المول اللي عندي ديال لو كيك. الا بان لي خاصني نزيد مازال نزيد با بروبليم ونعمر داك لو تخو داك الفراغ الوسطاني نعمرو مزيان. دونك كنظن انا واخا درت 15 غرام ديال الجيلاتين غنزيد واحد 200 غرام اخرى ديال لانسيغ باش نعمر. ولكن الا خصني نزيد غادي نديرو في البوش ونخوي ولا خصني نزيد. دونك غنمشي في هذا لو تخو هذا لاحظوا معايا وغنبقى كنعمر حتى يوصل لافان ديالو ونحبس وندخلو الكونجيلاتور. غادي نحتاجو لو كلاصاج روشي، نسكيل ديال الشوكولا سوداء دو كوفيرتور، 50 غرام ديال الزيت و 200 غرام ديال اللوز هاشي. غنحاولو ندوبو الشوكولاط ونزيدو عليه الزيت واللوز هاشي باش نخويو فوق من لو كيك ديالنا من بعد ما يكون برد. دونك عندي هنا الشوكولاط نص كيلو، 50 غرام الزيت، وغنضيف عليهم اللوز ديالنا 200 غرام ديال اللوز هاشي محمر باش نحصل على بيان سور. يمكن ندير الشوكولا بيضاء ما كاينش مشكل، ولكن دائما نخدم بشوكولا دو كوفيرتور. يعني شوكولا دو كوفيرتور هو اللي غادي يصلح لي في الخدمه هادي. نخلط وانا حصلت على لو كلاصاج غوشي اللي غنخويه فوق من لو كيك ديالنا. اوكي دونك غادي نخويو لو كلاصاج ديالنا فوق من لو كيك كله، نغلفوه بلو كيك بلو شوكولا. وإلا كان خاصني ندير دوزيام كوش ندير اون دوزيام كوش. بيان سور اللي بغا يدير غير رابعه ديال الشوكولاط يديرها با بروبليم، ونتاكد بانه كله تكلاصا ليه مزيان كوم يلفو. ونعاود ندخلو الثلاجه يبرد ومن بعد نفينيه. فوالا الكيك ديالنا بعد ما خوينا عليه لو كلاصاج ديالنا الغوشي غندخلوه للكونجيلاسيون يبرد مزيان ونجبدوه نكملو ليه الخدمه ديالته. اذا هذه هي الصوره النهائيه ديال الكيك ديالنا من بعد ما برد وقطعناه بالموس من الشهر من هذا الجانب هذا. وطبعا الحال هذه الصوره النهائيه ديال الكيك. الا بغينا نقدموه بهذا الشكل يمكن لي نزيد فوق منو دي ديكوراسيون الا بغيت، يمكن ندير فوق منو لي ماكارون، ندير فوق منو لي مورينغ، شوكولا دي فاسيت. دونك اي حاجه يمكن لي نبوشي فوق منو الكريمه. هادو كلهم اختيارات سون دي شوا. وهذه هي الصوره النهائيه ديال الدرس ديالنا ديال ان كاطو كيك فواياج تيكون عامر من الوسط. بطبيعة الحال كنتمنى لكم التوفيق وطبقوه ان شاء الله. وشكرا لكم ودرس ممتع ان شاء الله وشيق. شكرا، الى اللقاء.